الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في العدد الأخير من قعدة رمضان. C'est bon، هذه هي l'épisode التالية. إن شاء الله نكون فوت معكم شوية الوقت في السمانات اللي فاتوا. إن شاء الله يكونوا عجبوكم فانيك البوقالات وكان فال منيح ليكم إن شاء الله. Donc نبداو directement في البوقالات، ومع la fin ان شاء الله نديرو شوية دردشة، نديرو شوية هضره. بوقالة شهر جانفي لليوم. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. في الدار صندوق مخبي في وسطه ذهب وجوهر مرجان وأوروبا قاطفة. قالوا لي أمالية لما مخبيه، قلت لهم هذيك مولات الشان، مولات المشية الظريفة. وقالت شهر فبراير. سيدي طالب دير فيا مزية، جيب لي هذاك الشاب اللي ما بغاش يخسر فيا، انا شابه وزينه بصح زهري دارها بيا. وقالت شهر مارس. مديت القاع البير وفرشت الزريبه، حرقست حرقوس الذهب في راسي للدوينه، فرحي يا يما سعدي زها واستشفاف العدو اللي استشفى فيه. وقال شهر ابريل. يلي جاية من العين وبيدك مليتي السلة، سبحان من عطاك الزين وزاد في بهاك هكذيك الحال. وقال شهر ماي. يما ديري لي تويقه في وسط الحديقة باش نشوف زهري كي تجيبو ذيك الوريقه. وقال شهر جوان. كي حن عليا ربي نرافقو انا وياه، يا الساكنة في الخيمة والريح جاني قبلي، ردي وراقك ديما لا يولي الريح غربي. وقالت شهر جويلية. في الساقية الماء يجري والحشيش نابت متخالف، وبالشوك مليت حجري من هذاك الراي التالي، كي غبت وغاب زهري ولا اللي يجيني خايف. وقالت شهر اوت. ما ناكلش القارص لو يشهيني، وما ناخش الشيخ لو كان يغنيني، ناخذ الشاب صغير قدو يواتيني. شهر سبتمبر. مشيت عتبة الباب بالزهر والطيب، وسقيت كل الأحباب بالحسن والزبيب، وكي نسيت جاني جواب كنت نستناه من عند بعيد. وقال شهر أكتوبر. جاز عليا شباب في يدو منديل ازرق، وشاشيتو مع نقرة ولبستو تبرق، عليه نسمح في الولد وعليه نطلق، وعليه نخلي البلاد ونردها خندق. Je comprends pas celle-là. وقال شهر نوفمبر. أمنت بالله والمنام رؤية من عند الله، حمامة بيضة جت ترفرف عليا معاها حصان قف بين يديا. وقالت شهر ديسمبر. يا لالا فاطمة يا لالا فطوم، سبحان خالقك ريت نجوم في السماء حسبتها مساقك، العين تبكي عليك والقلب مشتاقك. هذو هما البوقالات هذه السمانه، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. Donc c'est كيما قلت لكم dernier épisode تاع قعدة رمضان. ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام، ان شاء الله تفارقنا بلا ذنوب. ان شاء الله يكونوا عجبوكم هذو les vidéos. كم حابين ندير لكم une autre vidéo قولوا لي في les commentaires، بالك نهار العيد ندير لكم une autre vidéo كيما هذه، نديرو الفال العيد الفطر ان شاء الله، نهار الاول ولا نهار الزوج ندير لكم فيديو، ما كاش مشكل. Donc ما عليكم غير تقولوا لي. Bye. بعد الاشتراك ما تنساوش تفعلوا الجرس الخاص بالقناة تاعي باش اشوف ندير فيديو تخرج عندكم directement. شكرا.